اغلبية الناس ملي كتقول له تكالما عاد كيتزيد يتعصب. انا معصب، وراه انت اللي معصب. واش انت حمق؟ فين شتيني معصب؟ انا ما معصبش، وراك انت ديما كتعصب وكتغوت. هذه هي الجواب ديالنا ملي شي واحد تيقول لنا راك معصب، ما كنقدروش نتقبلوها. بيني وبينك التعصيبه شي حاجة كتستمتع بها ملي كتجيك تتخرج ديك الطاقة السلبية كاملة وكتبقى تنرفز وكترتاح من بعد منها. Donc sur le court terme زوينه، ولكن على le long terme، على المدى البعيد، واش مزيانه؟ الابحاث العلميه، على سبيل المثال واحد البحث من Yale University بين ان منين الواحد كيبقى يتعصب، على المدى البعيد الجهاز المناعة ديالو كيهبط، كيكون عرضه اكثر للامراض، وايضا حتى على سبيل المثال مرض السكري، ال diabète، كيكون احتمال كبير انه يجي عند الناس اللي كيتقلقوا اكثر من الناس اللي ما كيتقلقوش. لدرجة حنا عندنا كاع في المغرب تيقول لي الوالد هذاك تيتقلق فيه السكر، بحال السكر هو اللي كيدير التقلقه، ولكن في الحقيقة راه العكس، راه التقلقه اللي كدير السكر، ماشي السكر هو اللي كيدير التقلقه. الناس اللي تيتقلقوا عرضه اكثر باش انه يجيهم السكر، اما السكر ما كيقلقش الناس. السلام عليكم، معكم اسامة بن شقرون، طبيب ومختص في العلاج الوجيز والعلاج بدون ادويه. Donc اليوم غنهضر لكم على واحد le sujet qui est très intéressant، هو ديال التعصيبه. التعصيبه واحد القضية اللي حيرات الناس على مدى القرون، لان شحال من واحد تشوفو il est calme، il est raisonnable، واحد الانسان اللي محترم، واحد شوية ملي كيتعصب كيرجع راسو احمر وكيبدا غير كيخربق. Alors c'est incroyable comme phénomène ملي الانسان كيتقلق. Donc اليوم نشوفوا ان شاء الله شنو هي التقلقه، ولكن نشوفوا حتى كيفاش نحبسوا التقليقه، لان ضروري ما غيكون يا اما انت تتقلق، انت اللي تتفرج دابا في la vidéo، وهذا المشكل داير لك مشاكل كثيرة مع الناس اللي دايرين بك، مع الاقارب ديالك، او لا تكون انت انسان مكالمي مبرد، ولكن شي واحد من الاقارب ديالك اللي كيتكالما، وتشوف شنو هما les solutions اللي يقدر يتبع هذا الانسان باش انه يتكالما. قبل ما نشرح لكم الهدف ديال التقليقه، علاش كنتقلقوا، نشرح لكم شنو كيوقع ملي تنتقلقوا وندخلوا مباشرة la solution. العلاج الوجيز اللي كنخدم به معروف انه كيخدم مباشرة على الحلول، ما كنبقاوش كندخلوا في الفلسفة بزاف، لان عارفين بلي الناس ما عندهمش الوقت باش يدير عندك 30 50 حصة ديال العلاج. يجي عندك خصو 3 4 5 الحصص ويسالي. Alors c'est pour ça ما تنهضروش على اي sujet طحنا على بالنا، كندخلوا مباشرة للموضوع. Alors في وسط التقليقه ما كتكونش غير النفسية ديال الانسان اللي معصبه، ولكن حتى الجسم ديال الانسان اللي معصب. Alors la première des choses اللي كت perturba وهي la respiration de la personne، التنفس كيتخربق. ملي كيتخربق التنفس، bien sûr le corps كامل il va souffrir. غادي يتخربق الجهاز العصبي اللا ارادي، le système nerveux sympathique، اللي مسؤول حتى هو على stress، عنده علاقة كبيرة بالتنفس. Alors اول حاجة من الانسان يتعصب هي يتعلم يتنفس. غادي تطلع النفس مزيان profondément حتى تحس بصدرك عمر بالهواء، ومن تجي تخرجو doucement، d'accord؟ غتكون مازال ما تكالميتي، ولكن ne fais pas l'erreur ديال انك تمشي تضارب مع شي واحد في ديك اللحظه، لان le cerveau ديالك داك اللحظة il est toujours في واحد la phase كتسمى émotionnelle. Donc عقلوا معايا، la première étape هي انكم تبداو بالتنفس. طلع النفس، عمر صدرك مزيان وخرجوا هي بشويه. دابا طلعتي النفس في 4 secondes، خرجوا في 8 secondes. هادشي غادي يخلي le cerveau ديالك انه يبدا يتكالما déjà. Pourquoi؟ لان العلم تيبين ان l'expiration، ملي كتكون كتخرج الهواء، دقات القلب، la fréquence cardiaque تتبدا تتهبط، وفي l'inspiration تطلع. اذا كي طولتي في l'expiration، درتي فيها 8 ثواني، وفي l'inspiration غير 4 ثواني، غادي ترتاح بسرعة اكثر، d'accord؟ Donc طلع النفس مزيان وخرجوا غير بشويه، d'accord؟ هذه la première étape. La deuxième étape هي غادي تكون ملي تكون معصب غادي يكونوا هكا دايرين كتافك. Alors اول حاجة رخي le corps ديالك، voilà، ترخيهم مزيان، رخي راسك، d'accord؟ و ne passe pas à l'action directement. هنا نبين لكم واحد l'illustration. في قلب le cerveau ديالنا كاين واحد الطريف، واحد اللويزه صغيرة سميتها l'amygdale. هاد l'amygdale ولا amygdala كي كتسمى ب l'anglais، هي اللي مسؤولة على les émotions puissantes، على الخوف وعلى stress اللي قوي. Alors l'amygdale ملي تتاكتيفا، كيتاكتيفا مع داك le système limbique. ال système limbique هو le cerveau ancien. تيقول لك هذا le système limbique عند المشترك عند الحيوانات تقريبا كاملين. Donc ملي كتكون معصب بزاف ما تتبقاش vraiment عندك داك l'intelligence ديال شي انسان، كترجع داير بحال حاشاك شي قرد معصب ولا شي كلب صاعر. راك انت تقدر تكون مول داك الكلب، ولكن الا كان صاعر باستحداث راه غادي يعضك. حدا راسك. حتى الانسان ما نشبهوش انا كاع بالكلب، ولكن كاين واحد الشبه واخا صغيور، داك التعصيبه هكاك جاهل بحال هكاك. حتى الانسان ملي كيتعصب اللي داز حداه يقدر يضربو، يقدر يغوت، ما عرفت شنو، المرا طلقها وتزوج عليها وما عرفت شنو وقع، وعاد طلعت معاه ندم بلي راه ضيع 30 عام من حياته. D'accord؟ Alors il faut faire attention، ماشي الواحد يبقى كيدمر في الحياة ديالو غير لانه معصب. OK، le troisième point وهو un point qui est très important، هو انك تفهم التقليقه ديالك مزيان والسبب من موراها. نقدر نعاونكم في هذا le point ونقول لكم بلي هو il est le plus important، واكتسبته من التجربة ديالي en tant que thérapeute de famille. ملي بديت ندير العلاج الاسري ديال الاسر، عرفت باللي الغالبية الاحيان التعصيبه هي واحد l'émotion اللي ما عرفش الانسان يعبر عليها في الوقت المناسب، وبقات كتكبر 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 حتى تفرقعات، بحال واحد الكاس د الماء نبقاو نعمروه وهو مسدود عليه، ولا نقولوا كاع كاس ديال نفاخه نبقاو نعمروها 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 بالماء، au bout d'un moment il va s'exploser، باق. La même chose كيجي الانسان، على سبيل المثال واحد المراة ما عجبهاش الحال راجلها كيفاش كيهضر معاها حدا عائلته، كيقلل منها الاحترام، كيغوت عليها et cetera، ولكن هي ما كتعرفش تقولها له، كتبقى غير ساكته ساكته. تيسميوها كنت كنصبر، وهذا ماشي هو الصبر بتاتا. كتبقى تصبر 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 حتى كتفرقع، كديرها قدا قد راسها. او لا شي راجل عنده شي مشكل، عنده مشكل مع مراته، مراته ما تتلبيلوش الرغبات ديالو ولا ما تتهلاش فيه ولا ما عرفت شنو ما تديرش، فعوض ما انه يهضر معاها مباشره: شوف لاله الله يخليك، حنا عندنا في العائلة ها كيفاش خص المراة دير مع راجلها وهذه، ويتناقش معاها ويدابزوا على هذه المسائل. لا، كينوضوا يدابزوا على مسائل اللي تافهه، بحال علاش داك الباب ديال الطواليت خليتيها محلوله، علاش ما طلعتيش هذيك ديال الطواليت، علاش خليتيها الفوق، علاش ما هبطتيهاش لتحت. Des conneries comme ça تيضيعوا فيهم الطاقة ديالهم. وهي داك التعصيبه منين جايه؟ ماشي غير هكاك زعما مراتك ولا راجلك تيدابز معاك بدون سبب، لا، c'est parce que ما احترمتيلوش واحد المبادئ اللي في قلب منه، في les profondeurs ديالو، وما عرفش يقولهم لك. عنده la communication ناقصه، التواصل. قليل الناس اللي كيعرف بالضبط شنو خاصو ويعرف يوجهو نيشان: انا خصني حاجة فلان فلانيه، ها كيفاش دار وما درتيهاش وهذا الشيء قلقني. هنا تندخلوا في ce qu'on appelle la communication non violente، اللي هو واحد le courant اللي كبير بزاف. على جميع الاحوال، المشاعر ديالنا، التعصيب ديالنا ماشي هو العدو ديالنا، تيخصنا نعرفوا نفهموها، نفهموا شنو، علاش تنتعصبوا. كاين واحد الحاجة اللي قلقاتنا، اللي حركت لنا المبادئ ديالنا، ما تحترموش باش اننا تقلقنا. Alors si on comprend bien، نفهموا مزيان شنو وقع ونعرفوا اننا نوصلوا لذاك la personne بلي ما بقيناش قابلين هذه القضية هذه، c'est une bonne communication، وما غتبقاش من بعد مقلق، غادي تكالما. الا ما هضرتيش على هذا le conflit، حيت le conflit تيخلعنا، غادي تنوض تدابز مع مراتك ولا مع باك ولا مع اختك ولا ما عرفت شكون، ولكن في نهاية المطاف اللهم تدابزوا في واحد 2 دقائق ومن بعد تعانقوا، ولا تبقاو مدابزين حياتكم كاملة حيت ما قدرتيش تقول ها les limites ديالي، ها ce que je veux، ها ce que je ne veux pas. C'est très important هاد القضية في l'évolution ديال الانسان. و bien sûr كاينين بزاف ديال المشاعر عند الانسان، ماشي غير التعصيبه. كنكتشفوا بلي كل شعور عند الانسان عنده واحد المعنى، عنده واحد la signification. الانسان ملي كيبدا كيفهم في هذه المشاعر، و c'est quelque chose que j'enseigne، اللي تنقري في les formations de coaching، de l'hypnose اللي تنديرو، في نهاية المطاف كيقدر الانسان انه يفهم هذا الشعور هذا جاني الحزن ها علاش جاني، الاكتئاب ها علاش جاني، الخوف ها علاش جاني، et ainsi de suite. كل شعور عنده واحد المعنى، عنده واحد la signification، et avec une bonne écoute، avec les bons outils، كيقدر الانسان انه يبدا كيفهم les significations cachées de chaque émotion. Et ça pousse la personne à devenir de plus en plus performant, de plus en plus puissant. يقدر الانسان يجي عنده شخصية قويه، وهذا هو المرغوب في نهاية المطاف، هو اننا نكون واحد الشخصية اللي مزيونه واللي قوية ونكونوا فخورين من راسنا. Donc تبارك الله عليكم الشرفه، الى اللقاء ان شاء الله في شي حلقة مقبله. مع السلامه.